هاد ال PC هذا جربت فيه GTA وكانت ناضيه بزاف، وجربت فيه Valorant وكانت ناضيه بزاف، وجربت فيه تا Free Fire. الدراري ديال Free Fire فهمتي ضروري نديرو لهم واحد ال test، لقاش كثار تيبغيو يلعبوا Free Fire في ال PC، ضروري خصني ندير لهم test. درت لهم تا هما ال test وجا ناضي بزاف. المهم درت ال test لكاع les games اللي تيتوفر عليهم اللي كاينين في داك ال PC. المهم جربت كاع les games اللي كاينين في داك ال PC وكانوا ناضيين بزاف. المهم الدراري ضروري واحد ال subscribe وواحد ال like، لقاش درت واحد شوية المجهود في هذا الفيديو هذا باش مشيت عند الدري وجبت لكم فهمتوا les infos، وجربت ال PC والدري ما كانش مسالي وزيرت فهمتي، زيرتو شوية. مع ذلك المهم جبنا لكم اللعيبات فهمتي باش تاخذوا نتوما واحد الفكرة قبل ما تشريو ال PC. ولكن هاد ال PC كما ننصحش به الدراري اللي بغاو يستريميو، تقدر تريكوردي به لقطات فيديو فهمتي، الا كنتي باغي دير ال voice over مثلا ندوي من مورا الفيديو، دير فيديو مثلا تريكوردي تلعب تريكوردي وتعاد تجيب انت شي partie بغيتي تعاودها ولا شي حاجة ودير voice over من فوق الفيديو، تقدر دير هذا ال plan هذا يقدر يعاونكم شوية ديروا فيديوهات. الدراري اللي باغيو يديروا فيديوهات for fun وصافي. اما لا بغيتي دير فيديوهات ناضيين ب FPS طالع بزاف وديك ال high وداك الشيء، ما نصحكش بهذا ال PC. اذا لا بغيتي تقصر بثمن رخيص ولا بغيتي دير فيديوهات voice over ولا بغيتي دير فيديوهات Free Fire PUBG وبثمن رخيص، هذا ال PC ليك. اما لا بغيتي دير فيديوهات اللي ناضيين مثلا، هذا ال PC ماشي ليك. تقدر يدير لك GTA RP، فيديو في GTA RP، الدري كان طاي لايفي به مزيان، ولكن انا كاع ما ننصحش. هذا ال PC هذا دايرو غير الدراري اللي باغيو يقصروا فهمتي، يخلقوا السعادة في هذا الصيف هذا. المهم خدموا شوية، جمعوا شوية تاع الفلوس باغيو يخلقوا السعادة، تنصحكم بهذا ال PC. المهم الخوت ما نطولش عليكم، واخا طولت عليكم نيت vrai، ندوزو للفيديو تاعنا ونشوفوا ال config ديالنا. like الدراري وال subscribe، ضروري ال subscribe ديالكم الدراري، لاقاش الا ما دعمتونيش بال subscribe ما نبقاش ندير لكم فيديوهات بحال هادو فهمتي. ال subscribe الدراري اللي تيقولوا لي المهم PC PC PC، راه ما نقدرش ندير لكم PC كندوي عليه هو ما عنديش، تندوي لكم على PC اللي كاين الدراري صحابي يعني تيكونوا عاطيني كيفاش plan PC راه خدام ولا ما خدامش، هو اللي تندوي لكم عليه صافي. هادشي اللي كاين الدراري. دابا ندوزو لل PC تاعنا نشوفو كي داكشي كي داير فهمتي. وخلي لنا واحد ال like وال subscribe فهمتي، subscribe حمراء حمراء بحال هاد التيشيرت هذا ماشي حمراء، حمراء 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 حمراء. وال PC ديالنا اليوم الثمن تاعو مقارنة بالاداء تاعو ناضي الصراحة ناضي. OK دابا الدراري ندوزو لل PC ديالنا، واول حاجة نهضروا عليها واللي هي CPU، ال processeur AMD Ryzen 5 3400 G اللي تيجي ب4 تاع les cores و8 ديال ال threads، 3.7 جيجا هرتز، وفي ال boost up تيوصل حتى 4.2 جيجا هرتز. 3400 ناضي بزاف للدراري اللي ما عندهمش فهمتي، اللي عندهم شوية تاع الفلوس صريفه، تيكون ما بين 1000 درهم حتى 800. المهم 800 تقدر تجيبو ب 800 درهم، ولكن صعيب بزاف خصك تقلب بزاف. الدري صاحبي جابو ب 800 درهم وبيلدا به هذا ال PC هذا اللي ناضي بزاف واللي خدم لي les games. راه تشوفوا ال FPS، تشوفوا ال test تاع ال FPS في الاخر. المهم خدم لي les games ناضيين بزاف، يعني داكشي راه ناضي مقارنة مع داك ال i5 quatrième اللي كنت نقول لكم وداكشي. ال AMD هذا ال Ryzen 5 3400 ناضي بزاف. المهم الدراري 3400 ناضي بزاف، غدير ليه شي carte graphique ناضيه فهمتي، غيولي داكشي ناضي. la carte graphique راه عندي واحد la carte graphique نخليها هي الاخر عاد ندوي ليها، كاينه carte graphique ناضيه تخدم لكم داكشي يا سلام. بالنسبة لل carte mère انت تشوف ال carte mère اللي غتليق ليك. المهم هنا كاينه عنده هو ال MSI A520M، هادي هي la carte mère هو اللي داير. المهم خدام ليه داكشي ناضي. وبالنسبة la RAM داير هو 16 giga RAM 8 8 3200 ميجا هرتز. وبالنسبة l'alimentation ديال 550 واط. المهم يا سلام PC فهمتي انيق صغيور زويون راك عارف. بالنسبة لل couleur خليها ديك تاع AMD، ديك اللي جاية مع ال AMD هي اللي خلا. تهضر لكم على الاقتصاد، الدراري اللي بيقتصدوا، الدري هذا اللي تنهضر عليه حتى هو بغى يقتصد فهمتي، كيشوف على الحاجة اللي طق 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 تيجيبها، هو تيقصر مرة. انا تنهضر معاه بحال هاد الدري هذا، الدراري تيجيو تيقصروا مرة تيمشي فهمتي، هو ما على بالو كاع بداك التقصار بزاف، تيقصر مرة تيمشي. اما الدراري اللي بيجلسوا حدا ال PC وهادي خاصو واحد ال couleur مزيانه، خاصو راكم عارفين خاصكم pièce ناضي فهمتي. وبالنسبة للدراري ال case تاع ال PC، نتوما تشوفوا ال case اللي تعجبكم بطبيعة الحال، تشوفوا ال case اللي تعجبكم اللي جاية مع ال carte mère هو هذاك مع ال carte mère وتجيبوها. ال case هو اللي عنده واحد ال MSI ناضيه، ولكن ما لقيتهاش. المهم نقلب عليها، لا لقيتها راه نديرها لكم هنا ولا هنا ولا المهم نديرها لكم في شي قنت انا. فهمتي. وهي دايرة تقريبا دايرة 400 درهم. حنا نقلبوا الا كاينه كاع شي حاجة تاع 300 درهم لتحت نشوفوها. دابا الدراري غندويو على la carte graphique. بالنسبة ل la carte graphique هو عنده 1060 بشحال شراها؟ شراها ب 800 درهم، 1060 800 درهم. ودابا قلبت في فيسبوك عندي هنا لقيتها ب 800 درهم، هي نوريها لكم كما تتشوفوا الدراري. carte graphique فهمتي، ها هي 800 درهم ناضيه، يا سلام 800 درهم دير هاد la carte graphique فهمتي، تخدم ليك les games بال FPS ناضي. المهم الخوت كان هذا هو الفيديو تاعنا اليوم خفيف ظريف فهمتي. غنخليكم دابا مع ال test. المهم اغلبية تاع les games تيستيناهم، غنطلع لكم غير ال FPS تاع les games لاقاش فاش كنا تنتيستيو كان الصداع بزاف حدا الدار وداكشي فهمتي، ما كانش قاعد يتسمع الصوت تاعنا مزيان. المهم يبان لكم ال FPS داكشي كيفاش داير. وبالنسبة للدراري Free Fire او ال FPS اللي فيها 140 تبارك الله اللهم بارك. هاد Free Fire هادي راه علامة الدراري. نشوفوا الجرافيك دابا فهمتي، ها هو ال graphique. ال graphique عندنا هنا ultra high nice، ديما نقول فهمتي تقصر هو هذاك. المهم الدراري تاع Free Fire راك عارف يقصروا بخير وعلى خير. عندنا هنا ال settings ديال ال émulateur، هانتوما هادو هما ال settings ديال ال émulateur. 8 تاع les cœurs لعيبات. المهم دابا نلونسيو نتيستيو ال game. ونتيستيو ال game FPS. يلا يلا نعم اسيدي، انت فاشي وانا نشوف ال FPS. mouvement كثير ولكن طبعا mouvement كثير فريمات، mouvement كثير ولكن فريمات باقي fixe. nice nice للدراري اللي تيبغيو يلعبوا Free Fire وريكورديو ويديروا داك ال content ديالهم Free Fire مزيانه اليوم. الثلجه ما كايناش. فوكسيو الدراري، شوفوا ال FPS، FPS 160 140 تيطيح تيوصل 140 موتنا ضيعنا. تشوفوا معايا GTA 5 130 FPS. نتوما كما تشوفوا معايا ال first person quality ناضيه، تشوفوا ال quality هنا الجرافيك. تشوفوا معايا بالنسبة للجرافيك. المهم تلعبوا بالجرافيك كما تتعرفوا، انا very high very high فهمتي. ال texture وال shadow ال shader ضروري ما تلعب بال quality. لا غلا والله ال FPS يا سلام 130 FPS. كتكوتا يا مشمش. ال FPS هو هذاك. غنخرجوا دابا للشارع ونشوفوا ال FPS واش غينقص ولا يتزاد. واش هما nigga this one nigga هادي اللي بيه. انا دابا nigga ما خاصش نقول nigga، هو هذا يسكت. 100 FPS غادي دابا معيط فهمتوا. ال FPS ينقص مابقاش ما ملوكيش. مازال نقدر نوريكم كيفاش تقادوا ال FPS، كيفاش تلوكيو ال FPS، توبتيميزيو داكشي. راه ما اوبتيميزي والو دابا، راه ما مقاد والو في ال PC. جيت عند الدري تنريكوردي فهمتي، ما مقاد والو. FPS تاعو بطل 90 سواق. انا تنسوق بوادي مزيان، اللعبة خفيفة هو هذاك، ما كاينش داك ال drop فهمتي، ما تيدروباش les FPS داك الاقتطاعات وداكشي الاقتطاعات. المهم الدراري بالنسبة ل Ghost of Tsushima هذا هو les FPS اللي عندنا من بعد ما قادينا شوية داكشي. 80 FPS. 85. 73. FPS 120 140 150. والجرافيك؟ Donc Enemy spotted B. Over there. Player standing. Spike down. بالنسبة للجرافيك لاعبين بال high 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 high، كلشي high، texture، matériel، details، المهم كلشي هنا high في ال graphic quality. هاك السخون. انتوما انا فاش بغيت نمشي هكا هما بيمشيو هكا. شكون تفضل؟ شكون تفضل؟ والله الا تفاريط واش كي دار ليا. المهم الدراري، ال like تاعكم، ال subscribe تاعكم، غنخليكم دابا نشوفكم في فيديو شي لا يكون على ماينكرافت لا يكون على GTA. هادشي اللي تندير انا، تهلاو ليا في راسكم.